الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى، فأول شيء يبدأ به الصلاة، ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس، والناس جلوس على صفوفهم فيعيدهم ويوصيهم ويأمرهم، وإن كان يريد أن يقطع بعشا قطعه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرة بغير أذان ولا إقامة. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصلي قبلهما ولا بعدهما. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. قال أنس رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، وقال ما هذان اليومان؟ قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية. قال قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواقبها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشده في أمر الله عمر، وأحياه الرحمن وأقضاه علي، وسيدنا شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وسيدة النساء أهل الجنة فاطمة، وسيد الشهداء حمزة رضوان الله تعالى عليهم وعن كل صحابة أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أنقذهم فبحبي أنقذهم، وخير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.